السلام عليكم بنات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. وهاد لا فيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم بان سويس صراحه اللي كيجي غزال وكيجي لذيذ والطريقه ديالو جد بسيطه صراحه، ما كاينش الوقت بزاف وكيتوجدوها كيلكوتيو لوليداتكم وداك الشيء، ففريمون البنات كيجي رائع بزاف. فخليكم تشوفوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير. نبداو على بركه الله. هنايا البنات اول حاجه غادي نبدا بلا كريم باتيسير لان خاصها تبرد. هنايا عندي نص لتر ديال الحليب غادي نديرو يسخن هو الاول. من بعد هنايا عندي 5 ديال البيضات، غير صفرت البيض خديت، ما تحتاجوش البيض ديال البيض. هنايا خديت 5 ديال الصفر ديال البيض. من بعد غادي نضيف ساشيه ديال السكر ديال الفاني. عندي 100 غرام ديال السكر، تقريبا نص كاس ديال السكر ديال اللعبه سنيده. صافي هنا غادي نحرك مزيان الصفر ديال البيض مع السكر. وهنا من بعد غادي نضيف النشا المايزينا. هنا حتى هي عندي كذلك تقريبا نص كاس ديال العلبه، 40 غرام ديال المايزينا. انت غادي نحركها مزيان مع الصفر ديال البيض والسكر. صافي هنا البنات دابا من بعد ما نسخن ليا الحليب غادي ناخذو، غادي ندير غير النص، ما تخويوش كله، غادي ندير غير النص. وهنا غادي نخلط. صافي هنا دابا النص الاخر ديال الحليب رجعته من فوق العافيه، وغادي نضيف عليه هذا الخليط ونبدا كنخلط غير العافيه، نقصوا عليه ما تخليوش العافيه مجهده. صافي هنا غادي نبدا نخلط حتى لا كريم باتيسير كتجمع ليا. ضروري البنات يعني تبقى يعني لوفوي ديالكم يبقى لكم هذا في لا كريم باتيسير هكايا، وانتما كتخلطوا حتى كتشوفوا بدات كتجمع لا كريم باتيسير. عاد حيدوها. انا غادي نبدا كنحرك هكا. فوالا البنات كيما كتشوفوا دابا لا كريم باتيسير هنا راه تجمعات ليا. كيما قلت لكم خليو ليه يفوف من فوق هكايا، كتحركوا بعدين ما تستغناوش على التحريك نهائيا، كتحركوا هكايا لان راه دابا كتجمع باش ما تتحرق لكمش من تحت. شوف وهنا دابا راه عقدات بارك عليا وحيده. صافي هنا كما كتشوفوا ضغطت لا كريم باتيسير من فوق هذا الاناء، ومن هنا غادي ناخذ فيلم اليمونتير وغادي نحطها نيشان. الفيلم اليمونتير كنحطو نيشان هكايا على لا كريم باتيسير على هذا الشكل. صافي هنا دابا البنات غادي نخليها تبرد. داكشي علاش قديتها هي الاولى، لان خاصها تبرد مزيان باش هكايا ما تقطع لكمش العجينه. المهم انا غادي نخليها تبرد وندوزو نقادو العجينه ديالنا ديال بان سويس. وهنا البنات ندوزو دابا العجينه ديال البان سويس. المهم هنايا عندي 250 غرام ديال الطحين كيف ما كتشوفوا. انا راه ديجا غربلو. غادي نضيف معاه السكر ديال الفاني. هنا عندي تقريبا ساشي ديال ليفيغ بورونجير، تقريبا ماركه كبيره. انا غادي نضيف القبصه ديال الملحه. هنا عندي 2 معالق كبار من السكر. هنا غادي نخلط هاد النواشف كلهم وصافي. هنا دابا غادي نضيف 2 بيضات. هنا غادي نخلط البيض هو الاول، وعاد غادي نضيف معاه الزبده. عندي 100 غرام ديال الزبده مذوبه. هنا غادي نخلط مزيان البيض، 2 بيضات في الطحين. صافي هنا البنات دابا غادي نبدا نضيف الزبده، ما غاديش نضيفها كلها، المهم غنضيف بشويه بشويه. هنا ما نحتاج لا ما لا والو، غير بالزبده و2 بيضات باش غادي نجمع كما كتشوفوا
العجينه. وهنا هذه 100 غرام، غادي نشوف انا على حسب شحال تديري الطحين. المهم كل واحد كاين الطحين اللي دغيا كيتجمع، كاين الطحين اللي ما غتشوفوا. فوالا هنا البنات كيف ما كتشوفوا انا غدات 100 غرام نيشان ديال الزبده. هنا صافي انا غتجمعات لي. من غادي نبدا نجمعها هكايا بيدي، ندلكوها هكايا شويه وصافي. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما جمعت العجينه ديالي، ومن هنا دلكت انا شويه حتى كتولي هكايا رطبه. ومن هنا غادي ناخذ القليل من الطحين غادي نوضعها هكايا، وغادي نحط العجينه ديالي. صافي هنا غادي نفيميها وغادي نخليها تطلع ليا، يعني تطيح في الحجم ديالها. دابا راه تبارك الله يعني الحال سخون، ما كتشدش الوقت دغيا. المهم نعاود نرجع معكم ان شاء الله. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما خليت العجينه ديالي ارتاحت تقريبا ساعه، وهنا غادي ناخذ شويه ديال الطحين غادي ندردرها هكايا في البلان ديال الطرافاي. صافي هنا دابا غادي نسرحها على شكل في الطول. نتوما كدردروها هكا لان راكم عارفين مع الزبده. هنا غادي نسرحها. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا بعد ما سرحت كيف ما كتشوفوا العجينه ديالي على شكل طولي. المهم هكايا ما تخليوهاش يعني ليضه بزاف ويعني تخليوها رقيقه بزاف. صافي هنا دابا غادي ناخذ لا كريم باتيسير اللي راه بردات ليا. هنا غادي نجيو غادي نسرحها هكايا. غاديش نسرحها على العجينه كلها، غير هكايا في الجنب، وما غاديش نوصل لا كريم باتيسير يعني للجناب. هنا من بعد ما وضعت كيف ما كتشوفوا لا كريم باتيسير، انايا خديت بيبيتو شوكولا. المهم نتوما الا ما عندكمش هاد لي بيبيتو شوكولا تقدروا تاخذوا الشلاط وتقطعوا هكايا مربعات صغار. صافي هنا غادي نوضع هكايا من فوق لا كريم باتيسير. وصافي هنا البنات دابا غادي ناخذ اللاك وغادي نمشي هكايا نبقى نبرك على داك سميتو الشكلاط باش ندخلو مزيان في لا كريم باتيسير. وصافي هنا دابا غادي نجي غير بشويه وغادي ناخذ الجنب الاخر وغادي نوضعو من فوق لا كريم. وهنا غادي ناخذها غير هكا بشويه باش ما تقطع لكمش العجينه. بسم الله. فوالا على هذا الشكل. صافي هنا خلاص البنات الجناب داكشي علاش قلت لكم ما توصلوش يعني على كريم باتيسير حتى الجناب. هنا غادي تبركو مزيان. صافي هنا دابا غادي ناخذ هاد الرول ديال البيتزا غادي نجي وغادي نقطع هكا باش كتجي مقاده. وهنا البنات دابا غادي ناخذ نص ماضي ونبدا نقطع. نتوما عندكم ميزانكم. هنا غادي ما نقطعوش يعني ندير مربعات كبار غير هكايا على هذا الشكل. صافي هنا دابا البنات خديت اللاطه ديالي وضعت عليها بابي سولفريزي. وهنا غادي ناخذ سباتول ونبقى نهز غير بشويه ونحط. نوريكم على هذا الشكل. طبعا هنا ما غاديش نبعدهم يعني ما تلصقوهمش لان مازالين عاوتاني ملي غادي يطيبوا غيتنفخوا. فوالا هنا البنات من بعد ما ساليت انا غادي نعاود ناخذ بيبيتو شوكولا وغادي نعمر هكايا في الجناب. ممكن ندخلهم مزيان باش حتى ملي كيطيبوا صراحه كيجي واحد المنظر زوين.
اي فوالا. هنا البنات كيف ما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل. دابا غادي نخليهم يرتاحوا واحد 20 دقيقه ونرجع معكم. وهنا البنات كما كتشوفوا رجعت لكم. هنايا خليتهم يرتاحوا تقريبا واحد 20 دقيقه. وهنايا خديت صفرت البيض مع شويه ديال الحليب وغادي ندهن دابا لي بان سويس ديالي. خلاص بالنسبه للفران شعلته على 180 دوغري. راه دغيا ما تجهدوش عليه باش ما يتحرق لكمش لان هما راه دغيا كيطيبوا ما كيشدوش الوقت بزاف. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا البان سويس ديالي من بعد ما خرجتهم من الفران كيجيو على هذا الشكل. الصراحه كيجيو غزالين ومحمرين كيف ما كتشوفوا. فريمون البنات خير جربوهم راه كيجيو يعني لذاذين بزاف. وكيف ما شفتوا معايا الطريقه اللي بسيطه وسهله ويعني ماشي صعبين دغيا كيوجدوا. فنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالنا عجبكم وتجربوهم. هنا كيف ما كتشوفوا هنا كنقدم في الطبسيل غادي ناخذ واحد